الصلاة والسلام على رسول الله. إن شاء الله تكونوا بخير ورمضان كريم. اليوم إن شاء الله عندنا وصفة اقتصادية، كما راكم تشوفوا هنا المقادير هي قدامي. راح نديروا دولمة بالسلق، راح تجي بنينة، صدقوني بنينة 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 ما شاء الله. كما راكم تشوفوا هنا، بالنسبة la sauce اللي عنده صدر تاع الدجاج ولا عنده فخذ تاع الدجاج ولا يحب يزيد، الا ما كنش متوفر ديروا غير la sauce وحدها هكاك، وصدقوني راح تجي بنينه. كما راكم تشوفوا هنا راح نديروا المقادير مع بعضنا، وبعد ان شاء الله نديروا كرات بالسلق وال viande hachée. كما راكم تشوفوا هنا، انا هنا درت البصل والثوم، نخليهم يتقلاو مليح، ومن بعد نزيد لهم مغرفه كبيرة تاع طماطم. اذا عندكم طوماطيش حب تقدروا ديروا. كما راكم تشوفوا هنا، انا ما نحبش نكثر الطوماطيش، بصح نديرها كشغل بالكركم ثاني باه ما تجينيش حمراء بزاف. كما راكم تشوفوا هنا نديروا الحميصه تكون طايبه نص طياب، ومن بعد نديروا الفواحات تاعنا، عندنا ملح، فلفل كحل، راس الحانوت، والكركم، ومن بعد نخلوها تتقلى كما راكم تشوفوا، ونضيفوا لها الماء ونخلوها تتقلى مليح كما راكم تشوفوا. هنا راح نوجدوا les deux boules تاعنا تاع السلق وال viande hachée كما راكم تشوفوا. هنا راح ندير السلق وندير البصل والثوم وندير شوية تاع المعدنوس، نخليه من بعد نحطو مع الاخر، وعندي زوج مغارف تاع la chapelure، اذا سحقيتو تقدروا تزيدوا. وثاني عندي كما راكم تشوفوا هنا اللحم مرحي، حبه بيض، ملح، فلفل كحل، ونخلطوها بيدينا مليح حتى نتجانس كامل المكونات، ومن بعد نديروهم كريات. هنا كيما راكم تشوفوا، بعد ما نشوفوا la sauce تاعنا راهي تغلى، نروحوا نجيبوا الكريات تاعنا ونحطوهم في la sauce ونخلوها تنشف مليح، تعقد شوية la sauce، ومن بعد ان شاء الله نشوفوها واجدة في صحن التقديم. وهنا وجدت الطبق تاعنا، انا زدت له بطاطا مقلية، عندي ولادي يحبوا البطاطا مقلية، درتها كديكور. وان شاء الله يكون عجبكم الطبق تاع اليوم، اقتصادي ورمضان كريم.